الفضلاء الكرام، ومع حب المسلمين الكبير لنبيهم وتوقيرهم لجنابه الكريم صلى الله عليه وسلم، فإن عقيدتهم فيه أنه بشر رسول، عبد لا يعبد ورسول لا يكذب، بل يجب أن يحب ويطاع ويتبع، فهو أقرب إلى قلوبنا من قلوبنا وأحب إلى نفوسنا من نفوسنا. ولن يذوق المسلم حلاوة الإيمان حتى يكون الرسول صلى الله عليه وسلم أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. فالقلوب مجمعة على حبه صلى الله عليه وسلم، ولكن الأمر الأهم هو كيف نعبر عن هذا الحب التعبير الحقيقي. فتأملوا معي أيها الكرام قول الله جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فالاتباع إذن هو برهان المحبة الصحيحة. نعم أيها الكرام، حب النبي صلى الله عليه وسلم اتباع لا ابتداع، حب النبي صلى الله عليه وسلم امتثال لا احتفال، حب النبي صلى الله عليه وسلم اقتداء لا ادعاء، حبه عليه الصلاة والسلام ليس مناسبة مؤقتة، بل هي عبادة مستمرة من أجل العبادات، كما أن طاعته ودقة اتباعه هداية من أعظم الهدايات. قال الله جل وعلا: وإن تطيعوه تهتدوا. ثم لنكن يا عباد الله صرحاء مع أنفسنا ولنتساءل بصدق: هل يكفي أن نقول أننا نحب الرسول صلى الله عليه وسلم دون أن يكون لهذا الكلام واقع حقيقي في حياتنا؟ هل يكفي أن نحبه بألسنتنا وأن نتغنى بمناقبه ونشدو بسيرته حتى إذا رجعنا إلى حياتنا، فإذا نحن في بيوتنا وفي سلوكنا وفي علاقاتنا وفي شكلنا وفي لباسنا وفي هيئاتنا وفي كثير من شؤون حياتنا لا نلتزم بمبادئه الرفيعة ولا نتمثل أخلاقه الكريمة ولا نقتدي بأفعاله وأقوامه القويمة إلا من رحم الله تعالى، فأين الدليل العملي على صدق محبته صلى الله عليه وسلم؟ على صدق محبته صلى الله عليه وسلم.